شوفوا لي جمال هذه بنات، تخبل. باعوا لي، تجي الردن طويلة، بس شنو كليتها بيها هيجي. باعوا ليها شلون نزاكة، كلش حلوة وناسكة بنات، تلبس السبعينات هذه هيجي. شوفوا ليها ايش قد حلوة. اللي دا انشرها هسه شوي قياساتها صغيرة، هاي بدون اصلا ما مخصرتها اني، يعني هي قياسها صغيرة اصلا، صارت على الملكانة مخصرة كلش. تيجي كيبور لي جوا ويجي هيك الصدر مالتها بنات، وعليها ايش قد ناسكة، يجي لاستيك من هنا. باعوا بنات، ما مخصرتها. الظهر مالتها ايش قد حلوة بنات، شلون هيك جاية بيضاوية وهذا كلش ناعم. شوفوا لي هاي هم اقل من 3 اشهر بنات. شوفوا، تجي هيك نص ردن، هذا كلش حلو، الصدر ناسكة وحلوة، هم اقل 3 اشهر. باعوا لي هاي ايش قد ناسكة وحلوة بنات، هاي 3 اشهر، يجي بالصدر هيك هذا الورد قطنة، تجي الردن مالتها هماتين هيك ناعمة صغيرونة، هاي 3 اشهر بنات. شوفوا لي هاي بنات، هاي هم اقل من 3 اشهر، تيجي بالنص هذا الستراس، هذا يجي كيبورد كلش ناعم، تقريبا من يم الصدر هم اقل 3 اشهر. شوفوا لي هاي بنات، هاي هم اقل 3 اشهر، من يم الصدر تطلع شبرين وكيف هيك شي. شوفوا لي، تجي نص ردن، هذا الصدر مالتها ناسكة وحلوة، كلش حلوة، سوادة بنات فاحم. باعوا لي هاي بنات، هذا الصدر مالتها من هنا يجي شفاف، تنزل كله منها هيجي، حتى الردن مالتها هماتين. باعوا لي ايش قد حلوة. شوفوا لي هاي بنات، هاي هم بيها فيكة بالظهر. هذه باعوا لي اياها، تجي double كلوش، كلش كبيرة الكلوشة مالتها. باعوا لي صدرها، هذا الكيبورد كلش ناعم، تجي هيك الردن مالتها. باعوا لي ايش قد حلوة. خلي اراويكم الظهر مالتها. هاي من يم الصدر تقريبا 3 اشبار، اصبع هيجي، اصبعين. هاي الظهر هماتين تجي هيجي كيبور، هذا كلش ناعم. شوفوا لي هذا الاصفر النباتي يجنن. هاي بيها فيكة بالظهر، هسه اراوي لكم اياها. تجي 7، شوية دلعة. باعوا لي الردن مالتها، يجي لاستيك من هنا. خلي اراويكم الظهر مالتها، وباعوا لي الوان القطعة ايش قد حلوة، جنن بنات. شوفوا لي الظهر مالتها بنات، تجي هيجي فيكة كلش حلوة. هذه مو كلش طويلة، يعني باعوا، يعني بينها وبين نهاية الظهر هواية. شوفوا لي جمال هاي بنات، هذه قياس عادي، double كلوش، تجي بالنهاية هماتين هيجي مثل الكشكش. سأراويكم الظهر مالتها ايش قد حلو. هذا بنات كيبورد ناعم كلش، يجي منها لاستيك. خلي اراويكم الظهر مالتها ايش قد حلو. شنو هالجمال، تجنن والله بنات. شوفوا لي هاي من هنا شفاف بس الجوا مبطن. باعوا لي هذا ناعم بنات، تجي double كلوش 3/4، يما تجنن. شوفوا لي الالوان، الاحمر والجويتي. شوفوا لي لون القطعة، يما تخبلوا الله بنات.